السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon، خرجت برا نقضي، تلاقيت بوحده متتبعه تاعي. ماشي تلاقيت بيا، انا شفتك عيطت لك، معليش نهضر معاك؟ اه صح. Parce que ما نشوفك وتعجبني بزاف. الله يحفظك، ربي وتعجبني يجازيك. حكايتك. الله يسلمك. اثرت بها انا ثاني parce que انا عشت la même chose كيما انت وغشتك. واش قلت لك؟ قلت لك انا ثاني كنت كيما انت، كنت في milieu، كنت نشرب، اسمع كنت حكايتها ناكل خاوتي. الدواء، كنت ناكل السالوخ، كنت ناكل الشيره بليله ونهار ارميت كلش خاش داوس مع ماما. ما كنتش نكونترولي روحي. كي تشرب الدواء تروحي فيما كي تقلق ما باش كيفاش دير. انا كي شفت روحي بلي وليت نآذي في يما ديسيديت نحبس. حبست بليله ونهار، رفدت كلش، رميت كلش. حكمني ال manque، حكمني توسويس، حكمني بارانويا، وليت نتخايل، وليت ما نرقدش. بصح هذوك جازو 6 اشهر، عام، عامين، تروح لك la mémoire، راحت لي la mémoire، وليت ما بيش شاني ندير. تنساي بزاف. Mais شديت في ربي. سبحان الله. علاه؟ هذه حياة الدنيا تخلص. وبنهار اللي درتي جلباب. انا واش بيني ونهار parce que خرجت نرمي بالحاشاك، صبت وحده جايزة بالجلباب، قلت لها ماشي لي جلباب. علاه؟ واش الحاجة اللي شدتني باش ما نوليش واش كنت؟ كي تموت تبدا حياتك تاع الصح. هذه الحياة تاع اختبارات، ابتلاءات وعباده. خلقت الجن والانس الا لا ليعبدوني. الله يحفظك اختي، ربي يجازيك ان شاء الله، الله يحفظك، مرحبا بك. يسلمك. ربي يجازيك ان شاء الله.